السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة بيتي وبناتي. اليوم الفيديو خاص بعجينة النوج المعتمدة عندي. الى عجبكم الفيديو خليو جيم كومونتير، والى بغيتو انني نزيدكم جوج شكال ولا شكل اخر بعجينة الكحلة ولا الزرقاء كيف ما شفتوا الفيديو اللي فات خدمت بالبيضة الصفراء، فخليوها لي في التعاليق وان شاء الله نزيدكم شكل جديد اخر في هذا الاسبوع الماجي. ما تنسوش انكم تخليو لي الاراء ديالكم في التعاليق، وتنشكر بزاف المتتبعات ديالي كلهم خلاو لي كومونتيرين زوينين، تنشكرهم بزاف على التفاعل ديالهم في الفيديو. ودابا غادي ندوزو للمقادير. هنا عندي كيلو ديال الطحين بطبيعه الحال يكون فرصو ونوعيه تكون ممتازه. عندي 2 معالق ديال سكر كلاصي. في هاد العجينه تقدروا تستعملوا البيض، تقدروا ما تستعملوش البيض. البنات 2 معالق ديال سكر كلاصي. علاش؟ الا كثرتوا السكر كلاصي من بعد ما طيب العجينه تتحسوا بهذيك العجينه ماشي تتولي حمراء، هي ماشي تتحمر من الطيب ولكن اللون ديالها تيتبدل بحال داك القهيوي حميمر بحال هكا واخا ما طايبش. يعني السكر كلاصي هو اللي تعطيها داك اللون بحال هكاك. وكيف ما شفتوا عندي هنايا شويه ديال الملحه، يعني ما تكثروش السكر بزاف في العجينه. 2 معالق كبار هكا ولا معلقه ونص. هنا عندي نص كاس ديال العنبه ديال الزهر، واخا ما عبرتوش ولكن داك هو العبر اللي تندير. عندي هنا الزبده اللذة 250 غرام خلطتها مع كاس تقريبا ديال الماء، ولا على حسب. انا ما عبرتش الماء بالضبط ولكن يكون كاس، نتوما ديروا كاس ولا نص كاس. الغايه من هذا انني ما نديرش الزبده ديريكت على الطحين. علاش؟ حيت الا درنا الزبده على الطحين ديريكت فتتكور هذيك الزبده، واخا ندلكو العجينه تيبقاو فيها كويرات ديال الزبده ما تتخلطش عندنا العجينه وتتكون عجينه متماسكه. والماء بارد، يعني الماء غير يكون دافئ. في الحال الصيف الا كان الحال سخون فيكفي انكم ديروا الماء تاع الروبيني، الا كان الحال برد تديروا دافي شويه، حيت الا درتو الماء سخون بزاف تتحمض لينا العجينه. يعني واخا ديروا هذيك الساعات تولي فيها واحد لوغو واحد الريحه ديال الحموضه. وإلا درتو بارد في الحال البارد فهي تتجمد لكم الزبده. المهم الا جمد عاودوا سخنوها في البوطه وصافي. صافي هنا البنات غادي نجمع العجينه ديالي وغادي ندلكها مزيان، ومن بعد غادي نقطعها على حسب العجائن اللي غادي نلون ولا على حسب الحبات. يعني انا ما كنتش غادي نلون حتى حاجه، غادي ندير كويرات في نفس الحجم وصافي. صافي البنات هذه العجينه ديالي من بعد ما دلكتها مزيان ضروري تكون قاصحه هكا، ما تكونش هذيك العجينه اللي تتكون جاريه. علاش؟ لان ما تتساعدناش في الخدمه والشكل تيجي واخا تتصاوبي، يعني تتكون هذيك العجينه ما واقفاش، ما تساعدكش ان الفينيسيون يجي واقف ومقاد. واخا تتقاديه نتيا بواحد الفورمه حيت العجينه جاريه تيعاود يخسر ليه المنظر ديالو ولا الشكل ديالو، وبالتالي ما غاديش الورود وهذاك باش تنزينوا الحلوى ما تيبقاوش شادين الفورمه ديالهم. العجينه تكون قاصحه شويه باش تساعدنا في الخدمه. صافي هنا قصيت درت 4 الكويرات على حسب الملونين اللي بغيت نستعمل. انا خديت اللون الاصفر، تنشريهم معايا على فهاد الحكيكات، يعني 5 دراهم 3 دراهم، كل واحد والكميه اللي بغى يشري تتشري على من 3 دراهم الفوق. هنا درت اللون الصفر وغادي نبقى نزيد. الا كان جاني خفيف غنعاود نزيد الملون صفر حتى ناخذ الملون اللي انا يعني اللون اللي بغيت في العجينه. الا كثرت الملون فعليك انك تزيدي الملون ابيض،
باش تخفف هذاك اللون اللي درتي قبل. كيف ما شفتوا انا تنستعمل هاد الملونين الغبره. الا كان عندكم هذوك الملونين سائلين ما تحتاجوش انكم ديروا الزهر، اما الا كان عندكم بحال هادو فديروا شويه الزهر باش تيساعدكم. صافي البنات، كيف بهذه الطريقه تندخل اللون، تندلك العجينه مزيان حتى تنحصل على اللون اللي بغيت. كيف شفتوا انا البنات فاللون جاني فاتح اكثر من القياس، فانا غادي نزيد ملون ومن بعد غادي ندير نفس الطريقه وغادي ندخل في العجينه مزيان. الا في التلوين جرات لكم العجينه فزيدوا الطحين، ما فيها حتى شي حاجه صعيبه. الا جرات لكم هاد العجينه ديالكم وانتم تتلونوها، من بعد ما تاخذوا اللي بغيتو زيدوا عاوتاني الطحين ودخلوا مزيان بحال تدلكوا حتى تعاود تقصى عندكم العجينه صافي. يعني ماشي ما كاينش شي، ما غتخسر ما والو. صافي البنات غادي نبقى على هاد الطريقه حتى نلون العجينه ديالي كامله. هنا البنات غادي نستعمل اللون الاسود، خديته على هذا الشكل هذا تيبان قوي، ولكن من بعد ما تنعجنو تتولي العجينه كحله. صراحه هاد الالوان هادو ما خدمتش بهم، هذا الشكل هذا انا حضرت العجينه باقي عندي صاينين، نقدر نزيدكم شي شكل قبل من الاثنين الجاي. المهم الا كنتو باغيين ندير لكم حلوه اخرى ولا شكل جديد ديال حلوه اللوز خلوها ليا في الكومونتير. نقدر نديرها لكم من غير هاد الاثنين، نديرها في السيمانه الجايه. المهم خلولي الكومونتير، لان فعلا هاد الالوان ما خدمتش بهم، فنقدر ندير لكم شي لون، شي شكل جديد بهذا اللون الاسود ولا اللون الزرق. المهم ما تنسوش انكم تخلوا لي كومونتير الا كنتو باغيين نزيدكم شكل اخر جديد تاع اللوز في هذه السيمانه اللي جايه. كيف ما تشوفوا هنا اللون الاسود تيكون قاصح، يعني لا بديت تعجني من الاحسن تستعملي ليكات لانه ما غاديش يحيد من الطفار بسهوله. صافي البنات غادي نستمر كما قلت لكم بنفس الطريقه في التلوين. هنا خديت اللون الابيض وبنفس الطريقه تندير المزهر. هذا البنات كيف ما تشوفوا ملون ديال الشوكولات، لان كاين فرق بين الملونات ديال الشوكولات. بالمناسبه سولتني واحد الاخت في هذا الفيديو على طريقه تلوين الشوكولات، فانا غادي نحطها ان شاء الله حتى هي مع صابلي. فكاين فرق بين الملونين تاع الشوكولات وملونين ديال العجينه، مع انني استعملت ملون ديال الشوكولات في العجينه فاعطاني نفس النتيجه. يعني واخا ديال الشوكولات خدم ليا في العجينه، ولكن ديال العجينه ما تيخدمش في ديال الشوكولات، تيخسر لك الشوكولات وما تعطيش اللون. فهنا البنات كيف ما شفتوا انا جربت اللون تاع الشوكولات، ملون ديال الشوكولات باش يجيني في العجينه، عطاني اللون شويه مغموق، ولكن حيت انا كثرت الملون
ومن بعد فتحته باللون الابيض وكان اللون زوين عجبني بزاف. صافي وغادي ندلك كيف ما اللون كيف ما العجينه الاولى غادي ندلك مزيان حتى يدخل اللون كامل. كيف ما شفتوا اللون جاني غامق، فانا هنا غادي نستعمل، هذا هو الحل ديالي الا غمقت العجينه، فانا غادي نستعمل اللون الابيض تيفتح هذاك اللون اللي درنا في الاول. دابا شوفوا كيفاش غادي يولي الشكل ديالها من بعد ما غادي نزيدو. ها هو الشكل فاتح على هاد الشكل هذا. انا عجبني هاد اللون، واخا ديال الشوكولاط عطاني مفعول في العجينه. كيف ما قلت لكم الا كنتو باغيين نزيدكم شكلات اخرين باللون الكحل والزرق فخليو لي كومونتير. وهذا هو الشكل النهائي ديال العجينه. تنشكركم على المتابعه ديالكم، ما تنسوش انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس.